أنا هلأ بأميون قضاء الكورة، دلوني على شاب اسمه روي، رح فوت أتعرف عليه وعلى اللهجة الأميونية. يلا مشوا معي. وهيك. أهلا أهلا، تفضلي. خبرونا إنه بتحكي اللهجة الأميونية أح. ايه شيء أكيد أح. مثلا عندك الحلة طنجرة الكبيرة، ما بيعيطوا للبونتوف بونتوف، بيعيطوا له كالوش. بدك تسمع الكبار بالعمر هن عم بيقولوا عدنه، يخرب بوشتك، يخرب ذوقك. يعبرك اصحابك، ويعبرك اصحابك كمان. ايه يعني هي كثر المحبة بقول لك اياها. لحظة، هلا اثنيناتكم من اميون؟ صح 100%. بتقولوا نفس الكلام ولا؟ لا كلها كلها فوق شيء وتحت شيء. مثلا تحت بفكروا حالهم ببرلين. هون عندنا نافعة ثانية، ما في direction، عندنا دركسيون. ايش عندنا قصة؟ شيء خاصة بالسيارات. échappement. échappement، فوق بيقولوا échappement مش échappement حتى. نحن هون بباريس. ما بقى شفت الفرق انه انتم بتفكروا حالكم ببرلين. ضل قول قصة، الله يقول حوش. حوش يعني خلص هنا. هنا هون بيقول ما تخاف، يعني هو عم بيقول لك ما تخاف بكون عم بخوفك. واعرف انه في جملة كمان بتنقال كثير هون، يحرق سماك. يعني هيدي عمل له شي مصيبة كبيرة. شادي هو، نحن بنقول له شادي. ايه مو شادي. مو؟ شادي. مو يعني مش. مو يعني مش. مش، لا ما بنقول مش. شار شار نسي ال تروح فيها بلعها. بنعيط رومي. ونحن يعني رامي صار اسمه رومي. رومي، رومي اسم ثاني، اسم بنت. ايه مثلا. طيب ليكو جون، جون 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 صار اصفر. بتشدي على النون يعني بتعطيها من قلبك. مهضومة هي، اهضم منها طلعت بزيادة اليوم. بزيادة اليوم.